lordose avec une petite courbure, une concavité postérieure, واحد التقويصه اللي كتكون للوراء. هذا الشيء كيعطي واحد لا ستابيليتي، واحد التوازن، واحد الاستقرار ديال لو سونتر دو غرافيتي باش الانسان كيمكن له يوقف. Ça se fait petit à petit. فاش كنخلقهم بعد شويه بشويه. فوالا الوغ في لا بوزيسيون دوبو حين كيوقف الطفل وهو صغير كيبدا يبحث على التوازن ديالو باش يمكن له يتمشى. هذاك البحث ديال التوازن ديالو كيعطي هاد لا فورماسيون د هاد لي كوربور اللي هما لوردوز او لا كونكافيتي انتيريور في العنق، ومن بعد لا كونكافيتي بوستيريور في الظهر في لو دو، ومن بعد لا كونكافيتي لومبير في اسفل الظهر. هاد ثلاثه ديال العوجاجات كيعطيونا لو سونتر دو غرافيتي اللي هي البوزيسيون ديال الانسان اللي هو بيبيد لا بيبيدي، هي الوقفه على الرجلين ديالنا باش نتمشاو اللي كنتخلفوا بها مع الحيوانات. الوغ هذا الاستاذ هذا كنوصلوا له كيلاج؟ كنوصلوا له في عام ونص عامين كيكون داكشي مصاوب. دونك الولد كيمكن له يتمشى بلا حتى شي مشكل، ما كيطيحش، عنده واحد التوازن، واحد ليكيليبر ديال لا شانيير فيرتيبرال، العمود الفقري ديالنا، وديال العضلات ديالنا اللي كيبداو يتقلصوا. خلينا نقولوا واحد القضيه، ان العمود الفقري ديالنا بحال واحد المركب شراعي اللي هو الافواليي، عنده واحد لاما في الوسط وعنده لي كورد. سي لو تيتواني كي بارل. فوالا عنده لي كورد. لا كومباريزون دو موند مارين. عنده لي كورد من هنا ومن هنا. هذوك لي كورد هما لي موسكل بارافيرتيبرو كي دون ان ايكيليبر à la colonne vertébrale. ملي مع الوقت هاد لي موسكل s'affaiblit donc avec l'âge et il devient faible. هاد لي كورد هادو ديال اللاما ما كيبقاوش قويين et on a tendance à basculer soit latéralement, soit vers l'avant. C'est inéluctable? D'une manière ou d'une autre, on va y arriver. C'est-à-dire que c'est normal et physiologiquement parlant. واحد السن ديالنا واخا كنبقاو حنايا avec le sport, on essaie de nous entretenir jusqu'à un certain âge. Mais puisque la longévité maintenant est plus importante, les gens arrivent à 85 ans, à 80, et on peut faire le sport à 65 ans, à 70 ans, à 75 ans, on se maintient. Mais à force des choses, les muscles vont s'affaiblir à un moment donné.